السلام عليكم. صافا سيدنا كلشي بخير، صحتكم مزيان. غادي نرجعو للموضوع ديال لوكا صالون. لوكا صالون لي سيت ان ايفينمون فريمون تري امبورطون بالنسبه للناس ديال لي لوكاسيون دو فواتور. هادشي علاش نعاود نهضر عليه بور لا دوزيام فوا. حيت اون فيت جي ديجا بارطاجي البروغرام و جو في ريبارطاجي البروغرام معاكم ان شاء الله، حيت فريمون سي ان بروغرام تري ريش فيه الميدار. مساهلش. اول حاجه لو لوور دو فواتور يتعلم ان فيت تنهضر لو بتي لوور دو فواتور لوكاسيون دو فواتور يتعلم حوايج جداد منهم la vraie sens de location de voiture. Donc, qu'est-ce qu'il fait la location de voiture dans le secteur du tourisme? La location de voiture, ou qu'est-ce qu'il fait la location de voiture le secteur des entreprises, des industrielles, commerciales, etc. Donc, vraiment, le moyen de mobilité qu'on a besoin, que tout le monde a besoin, on n'a pas vraiment on n'arrive pas le valoriser. دابا حاليا لاحظت سي فري لا بات سيزون بدات تو الموند لاحظها، تو الموند حس بها، تو الموند تيقولك سي لا بات سيزون، سي لا بات سيزون. فريمون الطوموط موجودين، الكرا ما كاينش قليل، حيت اون ترافاي حنا لي بتي لوار اون ترافاي سيزونيير. بون نرجع لا كونفيرونس لو صالون دو لوكاسيون دو فواتور. هاد لو صالون لي تري امبورطون، غادي يكون فيه بزاف ديال لي كونفيرونس، 18 كونفيرونس، 12 اتولي، 50 انترفونون اللي غادي يهضروا على لي ريزيرفاسيون اون لين، اللي غادي يهضروا على الجي بي اس، اللي غادي يهضروا على لوكاسيون دو فواتور، لا فرق ما بين الميتي ناسيونال لي بتيت اجونس الصغار، label de qualité, les points de vue des agences des agents de voyage et les hôtels بالنسبة للوكاسيون دو فواتور تنخدموا معاهم. on a besoin d'eux. هادو مهمين بزاف، يعني خاص ميشوش راسو لوار دو فواتور كوم كوا سي ان acheteur de voiture. Oui, nous sommes vraiment classés les premiers des acheteurs de voitures في المغرب كامل. يعني حنا تنشريو الطوموبيل اكثر من الناس اخرين عادي، اكثر من لي زوطخ سيكتور. كاين اللي تيشري 10، كاين اللي تيشري 100، كاين اللي تيشري 50. كل عام تنشريو طوموبيل، تنجددو الباك باش نقدروا نعاودو نخدمو بيه. تيوقعوا لنا مشاكل ديال ليطا، ديال المشاكل ديال لي كونترافونسيون، مشاكل مع شدونا الطوموبيلات، المشاكل السرقه ديال الطوموبيل، مشاكل في لاسيرونس، مشاكل مع الكليان. حيت لا سورس دي بروبليم اللي توقع لنا هو المشاكل مع الكليان. يعني كل كليان عندنا دي بنك اليوم ما بقاوش هاد المشاكل. مالوغوزمون لا بات سيزون تتحتم علينا نخدمو افيك دي موفي كليون. ان فيت ماشي دي موفي كليون مي تتحتم علينا نخدمو باش ما كان. علاش؟ تبعنا طريطاس خاصهم يتخلصوا، تبعنا المصاريف ديال البيرو، تابعينا بزاف ديال الحوايج اللي خاصنا حنا متبوعين بهم باش نخدموا عليهم. دونك سي اوبليغاتوار، خاص لا لوكاس خاصنا نشوفوا حلول بالنسبه للوكاسيون دو فواتور. تنهضر بالضبط على لي بتيت اجونس لوكاسيون دو فواتور، حيت هما اللي كثار. كاين 7500 اجونس، و 7500 اجونس سي با فاسيل باش نهضروا عليها اجيري. نقدر نقول كاين شويه ديال ولات لوفر اكثر من لا دوموند، سي نورمال. دونك لي بري تيهبط اوتوماتيكمون حيت لا بات سيزون ما كاينش الناس يبيعوا الطوموبيلات، سي نورمال تنهبطوا. دونك هنا خاصك تكون توازي يعني ما بين لا لوكاسيون دو فواتور لونغ ديوري ولا لوكاسيون دو فواتور كورت ديوري، وتوازي ما بين لي كليون سيزونيير ولي كليون اللي تخدم معاهم العام كامل. وحنا تنخدموا مع لي كليون عام كامل ماروكان، دونك خاصنا نعرفوا كيفاش نخدموا معاه باش من في لا هوت سيزون ما يطلعش يدهم ويهرب بحالاتو ويمشي يقلب على بلاصه اخرى. المهم شفت البروغرام اللي قدامي ديجا، هو البروغرام ها هو سميتو فريمون تري ريش. زعما سيرتو شت ما غادي يحضروا الناس ديال يقدروا يحضروا الناس اللي في لا فيدراسيون، تقدر تحضر لا فيدراسيون ديال لي زاجون دو فواياج ولا ديال لي زوتيل.
اللي مهمين بالنسبه لنا السيكتور د لوكاسيون هما خدامين بينا وحنا خدامين بيهم يعني ضروري. أه غادي يحضروا الناس ديال ليطا بيان سور، يهضروا على المشاكل ديال لا فيسكاليتي، المشكل ديال لي كونترافونسيون اللي كاينين، المشكل مع ليطا. هادو تري امبورطون. كاينين بيان سور من غير هادشي كاين واحد الحاجه تري امبورطون حتى هي غادي نتلاقاو مجموعين كاملين، وهذا ماشي ديما تنتلاقاو 7500 الاول سي با فاسيل تتلاقاو في بلاصه وحده. دونك اللي تنقول زعما خاص لي لوغ دو فواتور يحضروا كاملين، لي زاجونس الصغار يستافدوا كثر. علاش؟ اول حاجه ما كاينش انفورماسيون، ما كاينش ان دوكيومونطاسيون، واللي سولتي راه ما تعرفش كلشي. اللي شاد شي حاجه شادها لراسو تيبارطاجيها، قليل تلقى اللي تيبارطاجي. ميمكنش يعطيك واحد السيكريت طرافاي ديالو اللي خدم عليها بوندون دي زاني ويجي اليوم يعطيها لك غراتويتمون. كاين حتى شي واحد يقدر يعطي لك هاد لو سيرفيس هذا. مي لي كونفيرونس ما غاديش نقول لك غتفتح لك واحد الباب كبير، مي لا جمعتي كاع دوك لي كونفيرونس اللي غادي يكونوا مينيموم غتكون واحد 60%. مثلا اسمح لي بولو نقدر نقول 60% ديال الاميه حيدناها. قليل تعرف يقول سميتو مثلا نقول 60% ديال الاميه ديال لوكاسيون دو فواتور تحيدات. راه ما تنعرفوش كلشي في اللوكاسيون دو فواتور، هذا هو المشكل ديال لي لوا دو فواتور اللي تيجيبهم لا راه تعرفوا لا لوكاسيون. ياك ما صحاب لي شحال من واحد تيقول اشري طوموبيله فلان فلانيه، كارني ديال الكونطرا، نقلب على كيلكو انترميديير يعني تنقلب على كيلكو سمساره، وغادي نبقى نكري طوموبيلتي ولا ندير سو لوكاسيون ولا نقلب نمشي للمطار ونجيب لوكاسيون دو فواتور. الخدمه ديال الكرا ديال الطوموبيلات هي ستان افي بالنسبه لي ميتيناسيون جوست ان افي عادي دو برودكسيون عادي. حنا راه تنقلبوا يوميا، كل صباح تنحلوا الباب ديالنا تنتسناو الكليون وقت يصوني علينا ولا يجي عندنا لاجونس. وشحال من واحد انا منهم حتى انا تنهضر عليهم حيت انا عندي لاجونس في خميسات، اجونس خميسات ماشي شي اجون ماشي فيت توريستيك ولا ماشي فيت اندستريال. دونك تنتبازا على لي كليون ديال الخميسات. الكليون ديال الخميسات ما سي با ترو امبورطون، يعني الا بغيت نخدم على الخميسات راه ماشي اللي عطا الله. دونك تنخدم ديما في الرباط في كازا ولا في مكناس ولا في فاس، واخا حنا في الخميسات باش كومسا نقدروا نحركوا اللوكاسيون ديالنا. مالوغوزمون كما قلنا حيت قلنا خميسات سي اون بتيت فيل، مالوغوزمون سي لو كا بعدا كنديرو ليها. باغ كونطخ كاين دي فيل اللي خاصهم يكونوا خدامين بحال مثلا كازا. كازا ديما خدامه مخاصش يكون فيها مشاكل. فاس، طنجة، مراكش، اكادير. اكادير ولات تنعس شويه على كوز ديال لي زوفر اللي تيتعطيو ديال لي زايروبور ديال البي دافيون اللي تجيو في مراكش يكونوا موان شير على بارابور اكادير. دونك الناس يبريفير يهبطوا لمراكش يدوزو نهار ولا يومين ابخي غادي يشدو الطريق لاكادير. هادو لا بليبار ديال الناس. و باغ كونطخ دونك كيما قلت باش نرجع عاوتاني للموضوع ديالنا، باش كيما قلت لكم لا لوكاسيون دو فواتور لا لوكاسيون دو فواتور سي فريمون سي ان دومين اللي شحال من الناس تيحقروه. مي خاص الواحد يعرف بان سي ان دومين اللي فريمون تري ديفيسيل، لا جيستيون ديالو تري ديفيسيل بزاف بزاف بزاف. ماشي تيقول الواحد تيجي تسحب لي لوكاسيون دو فواتور راه سي فاسيل سالينا. دونك لو سالون غادي يخليك تعرف بليزيور سوليسيون. دونك اش فيها 1500 درهم ولا 1000 درهم تاخد تجي نتا وصاحبك وتاخدوا واحد ان ستاند فيه دو بيرسون، ما فيها حتى شي حاجه. غيكون عندك ان بادج وغتحضر به لي كونفيرونس، ما فيها حتى شي حاجه. تون باس نوتر طون بيردre دو لارجون في نابورت كوا. الناس اللي كما تنقول الناس اللي تيتشطروا بزاف تيتعشى جوج مرات، الناس اللي مش تيتشطر بزاف تيتعشى جوج مرات. دونك نصيحه اللي تنصح بها جميع لي لوور دو فواتور، نهار 28 29 30 28 29 30 بقى تقريبا واحد 20 جور تقريبا حسبها اللي بقات ليها، ولا 25 جور 25 جور بالضبط باش نكونوا حاضرين. ما وصلاش جو بونس 10 جور دونك 18 جور جو بونس 18 جور 15 جور اللي بقات عندنا 2 سيمين اللي بقات باش تكون حاضر لي كونفيرونس. تسجل لي زانسكريبسيون وسويي سيغ و سيغتان بان لي ستون ما غاديش يبقاو. هادي لي تري امبورطون بان لي ستون ما غاديش يبقاو
pour accueillir tout le monde. حاولوا تريزيرفو بكري، حاولوا تريزيرفو بكري، راه تري تري امبورطون. اليوم غادي تكون عندك مشكل، اليوم كاين مشكل ديال في اللوكاسيون دو فاتور، دونك كيما تنقولو كاين مشكل خاصك تقلب على الحل. الحلول غادي نلقاوهم ان شاء الله مجموعين. ستان شنقول ستان اسباس فين نتلاقاو فيه، اللي غادي يكونوا فيه الناس اللي تيمثلوا ليطا، الناس اللي تيمثلوا لي زونتربريز تخدموا مع لاسيغونس، مع جي بي اس، مع لي سوسيتي اللي يديروا لي ريزيرفاسيون اكسيتيرا اكسيتيرا اكسيتيرا. غادي يكون دي سوسيتي تيبغيو يكروطون من الناس اللي مهتمين، الناس اللي تيهتموا بال يقلبوا على دي سوسيتي اللي غاديروا اللي غيكريو من طوموبيل لوكاسيون لونغ ديوري. ستا ليو لا حيت غادي يجيو بيان سور غادي يكونوا حاضرين. ما تنساش حتى لي مولتيناسيون غادي يكونوا حاضرين، دونك ستا ليو اللي خاصنا نكونوا حتى حنا فيه حاضرين باش نمثلوا ريوسنا باحسن تمثيل، وباش نقدروا حتى حنا نجيب واحد كليون ولا جوج. الله يجعل البركه. جبتي جوج ولا ثلاثه ديال جوج ديال لي كليون ولا كليان واحد، الله يجعل البركه. ما ت- ما ما تستهنش براسك، بقى الحلول. راه كلشي ممكن. لا لوكاسيون دو فاتور سي با ان بروجي كيما تنقولوا بور دو نابورت. اي واحد يجي دار بروجي درتيه مرحبا، ستا مارشي دخلتي ليه، خاصك تدخل تكون قاد به. المهم ان شاء الله غادي نكون بريزونت انايا، كاين دي سوليسيون ان شاء الله، كاين دي سوليسيون، حنا واجدين ان شاء الله. واللي خصاتو شي حاجه توجور نو سوم ا فوتر سيرفيس. مرحبا، السلام عليكم.